السلام عليكم البنات، صحباتي الزوينات، امات الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يوقعكم صحة جيدة ونهار جديد فيديو جديد، كنتمنى يعجبكم. وكيف العادة نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا كيف ما كتشوفوا البنات غنشارك معكم اختي روتين من الصباح حتى الليل البنات، كله ان شاء الله طاقة ايجابية، ما كان غير الحداقه، ما كان غير تيتو جافيل. يلا اختي اللي باقا هي عندها شي صلابة تسوسه واللي عندها شي شقا اختي بديرو تنوض قاعد اختي، ما كاينش اللي غادي يدير لك شي حاجة من غير راسك حبيبتي. ويلا اختي تكردي معايا. هنا شوفوها، هنا راه مول الدار اللي ضربوا على السرديل نهار السبت اختي، ضروري يمشي للمرسى ايوا يشوف داكشي اللي كتب الله كيجيبو. المهم هنا راه جاب لي اختي السرديل مخلط بكبايله وهذا والسرديل، وهاد البانيو اختي راه خداه ب 30 درهم، هاد السرديل هذا شراه ب 600 ريال، 30 درهم باش شراه. المهم هنا اختي درت الدنجال مشرمل، راني فايته مشاركة معاكم، ودرت البطاطا رضيتها تسلق. غادي ان شاء الله ندير لها ندير البطاطا مسلوقة. راكم عارفين الدراري اما فريس اما بطاطا مسلوقة، دابا ما بقات كاع كتكلل ديك البطاطا منصوبه، والله ما بقات. هنا اختي صبت السرديل، درت ديك الروس وهذا في ديك البلاستيك اختي ديال الثوب حتى تسقطرات، درت خويت فيها حاشاكم هذاك الزبل كامل ديال الروس والشكامه حتى تسقطرات على خاطرها ومزيان اللي حيدتها. صافي اختي هنايا دزت لهاد السرديل غنغسلو، صبتو البنات على حقو وطريقو، ما بغيتش نشارك معكم الطريقة، راه كلشي تبارك الله كيعرف يصيب السرديله البنات. صافي هنايا دزت هنا عندي تبارك الله قيد فيه كبايله شوية ما رقيقاش وما غليظاش كاع بزاف، لقيتها ما بين وبين. صافي حتى هي غسلتها البنات مزيان، حيدت لها اختي داك الراس وداك المصارن. ايوا السرديل حتى هو نقيته مزيان، حيدت ليه ديك الشكامه ديالو. وهذا درت شوية شريكات، ودرت بنات شوية ديال بغيت نديرو طاجين كفته. صافي وديك الكبيله حيدت لها قلت لكم الراس. صافي هذا غنديرو ان شاء الله طويجين في الكفتة البنات. الله العظيم الا توحشت انا السرديل، شحال ما بقينا كلينا. وكنت البنات حقا على فكرة كنت غنديرو اختي في الشوايه في السطاح، ولكن اختي انا ناشره ولقيت الجيران تا هما ناشرين. ايوا صافي اختي ما مازال انا حوايجي غنحيدهم، ولكن ما نقدرش، ما عرفتش شكون ناشر، ما نقدر نقول حتى واحد حيد حوايجك، خليته اختي. صافي قلت مول الدار صافي الناس ناشرين في السطح، خلي كل بلاش نديروها شريكات. ايوا هنايا البنات اختي ها نتوما تشوفوا، عرفتي راه كالنقره راه غزاله البنات. صافي اختي حيدته في الجدة ودخلته هذاك الشيء الاخر الثلاجة. صبتو قلت لكم كي جابو غا فطرت البنات ودزت درت الدنجال يتشرمل والبطاطا واللي صبتو البنات هوايا. صافي غا كملت اختي الشي دخلتو للثلاجه. هنايا البنات البطاطا راه تسالقات، راني صفيتها حيدتها. ايوا شفتوني البنات راني درت اختي جافيل ودرت هاد الزين هذا، وضربت اختي واحد الحكة لهاد ال potager بعدا كنحيد منه ريحه السرديل، ريحه السرديل اللي اختي غندوز نغسل المعينات ديال الفطور. ما بغيتش البنات نغسلهم ونعاود تاني نصايب شي ما درتو. انا ملي كنت البنات كنصايب فيه راه ما كنتش واقفة هنايا في ال potager، راني اختي قعدت الارض، درت كريسي وقعدت اختي صبتو في الارض على خاطري اللي نط البنات. ايوا صافي اختي هنايا غندوز نصبن هاد السريبتات هادو، فركتهم مزيان كيف ما كتشوفوا بيد زين هذا بهاد المعجون. ايوا دزت اختي هنايا غنغسل المعينات. عندي اختي هاد الكويسات، شوفوا البنات والله العظيم الا ما كنت هذاك ديال الماعن الى رحمه بعدا كنتهنيك، وكنشوف الاخوات في صحاب القنوات كلشي كيشكروها، كاع اللي واخدينها كيشكروها. راجلي انا كيقول لك لا راه ما كتغسلش مزيان، راه كتضيع الماء، كتضيع الضو، كدير ولكن اختي انا كنشوف الناس كلشي اختي كيشكروها، وما كرهتش البنات انا ناخذ وحيده ان شاء الله بحول الله. خاصني نشوف لها غير فين غنديرها ان شاء الله، لان اختي عييت صراحة. تبارك الله الوليدات مع الوليدات ومع كل واحد كيطبخ، كل واحد تيطيب قال لك شنو باغي. ايوا كيكركروا الماعن والغسيل اختي يجيب الله، ما كاينش اللي كيبغي يغسل الماعن، كيحطوهم تما، كنجي انا حتى تنغسلهم. صافي اختي اش غنقول لك، الله يجيب اللي فيها الخير والله يجيب الرزق. هنايا البنات درت اختي، درت هاد المعجون ودرت جافيل. ايوا هاد البريرة البنات راه داروا ليا السم في قلبي. شوفوا دوك الجناب هادو كحلين، شفتوا كيبانوا لكم كحلين. الوسط راه درت البنات شوية جافيل، انا مع ديما كنغسلهم كندير لهم جافيل. هاد المرة درت جيكس الرطبة وهاد المعجون هذا اللي كتشوفوا قدامكم وجافيل البنات، وطحت عليهم اختي، درت واحد الجيكسه وطحت نحك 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 تبرد فيهم قلبي. صافي تحيدت البنات هذاك الكحوليه. صافي غنحك هاد الكبير وهاد الصغير، وما عرفتش اختي هذاك العنبوب ديال داك انا العنبوب هذاك الغطايه البنات ما بغاتش اختي، فمها محلول، ما عرفتش اختي ما باش ترجع ليا. ما عرفت كي غندير البنات ترد الغطايه باش ما يبقاش داير. شوفوا البنات تبارك الله رجع يشقشق. هاد التحت هذا ديالو كنا ديناه للغابه وطيبنا البنات على العواد. صافي وتشوط ليا لا هو ولا هاد القبضة ديال هاد المقراش هذا. كنت واحد المرة مشينا للغابه انا ومول الدار ودينا هاد المقراش ودينا ديك البرارد وبحال داروا في العافية ديال العود. ايوا اختي انا ملي كنت كنغسل الماعن هنا راه ولدي وراجلي جاو اختي حيدوا ليا هاد الحوايج. شوفوا المعالق، شوفوا هاد الخريصات اختي، هاد الكنز لقيتو. هادو راه كانوا ديال الضياف ديالي مرت لوسي، كان بقاو تما. لقيت هادي وقيت هادي ديال بنتها اختي، ما شناهمش، كانوا طاحوا معاها، كانوا كينعسوا هنا في الصاله، كانوا كيقعدوا في الصاله. ايوا اختي راه جاو مول الدار تعيط عليا قال لي اجي شوفي، قال لي راه حنا قاينا. شوفوا الرملة وشوفوا البنات الزبولات حاشاكم، شوفوا شحال تاع الزبل. ايوا هادوك الخواتات وصحاباتي اللي كيقول لي مينا كتشقاي بزاف، دوك اللي كيتلاقاو معايا وكيقول لي وبا اختي كتشقاي وكديري وتي شوفي شوفي صحيبتي، شوفي شوفي. ملي قعدت اختي غا سيمانه قعدت نعست، ملي مشاو الضياف وداك الشيء قعدت واحد السيمانة نعست، كنت مرضت. وشوفوا الدار كي ولات حالتها. هادشي ما نكذبوا، راه ملي كانوا الناس ما كنتش كنهز طوب اختي، كنت كنجمع كلشي. راكم عارفين محيده الزربيه، هادشي ضروري البنات غيمشي تحت الطوابل. كانت هنا كياكلوا، كانوا كيقعدوا في الصاله، العيل تاني كيجيب السقاطه وكيدير هذيك البريكه البنات هرسها ليا الغالي. اي كنهرسها اختي، كان كيلعب بالبريكه وهرسها. ايوا لقينا غا داك الراس ديال الحديد هذيك ما لقيناش، حنا بحصلناها لقيناها مع الزبل حاشاك تحت الطوابل. ايوا اختي غنضرب بعدا كاين واحد الشطيبه من بعد ما زعفت هذوك الطوابل مزيان البنات. صافي خرجتهم ال couloir، ال couloir راني دوزت عليه شطيطيبه ومسحته. ايوا اللي خرجت ليه اختي درت واحد الطابله كنحطو عليها الحيف. صافي البنات وكنديرو نوقفو تما الطوابل. ايوا صافي هنا حاشاكم غنجمع هاد الزبولات هذا. شوفوا ها نتوما شحال تاع الزبل، وكون ما كنتش كنشقى وكون ما كنت كندير والو وغنقول راه باز، راه راني اختي ما كنشقاش. ايوا ها نتوما تشوفوا راه كنشقاو وكلشي، وشوفوا حاشاكم شحال تاع الزبل. راه حنا واقفين، راه حنا ماشي قاعدين. وشوفوا حاشاكم شحال تاع الزبولات، شوفوا ياك شفتوا بعينيكم. ايوا اختي لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفوا هلا خطي صحيحتنا، هلا خطي علينا البنات صحيحتنا، والله العظيم هلا خطي علينا صحيحتنا. شي تخدك صحتك يمك ياكلك الدود. هاي بحالي انا دابا. شوفوا ملي مرت ديك السيمانة ها نتوما الدار كي ولات. ايوا اختي هنايا حاشاكم جمعت داك الزبل، دزت اختي هاد الشراجم هادو تا همايا ضروري هنا من الداخل غسلتهم، ومن برا رشيت عليهم هذاك ال produit ديال هذاك الصفر هو اللي رشيتو عليهم اختي، نسيتو طارت عليا مرة مخي ما عرفتش. وفي راسكم راه فيا العيا وفيا النعاس، راني راه دابا شي 3 البنات تاع الليل، نقولي ايه راه جاية قريبه 3، كلشي نعس بقيت غير انا. ايه وكنت نمونطي هاد الفيديو، ايوا نحيدو عليا باش ان شاء الله نلوحو ليكم. وهنا حبيباتي كيف ما كتشوفوا اختي درت واحد السطل، درت فيه اختي الماء، درت جافيل، درت هذاك المعجون ديال الزين زوين البنات، كيكشكش تبارك الله وكيدير الرغوانيت. كيعجبني بحال هاد المعجون بحال هكا، ما كيعجبنيش كاين شي معجون ولا سائل ما كيرغويش اختي، كيف كتكبي القرعة كاملة وعرفتيها كيفقس. المهم هذا كيعجبني هاد زين، هاد الليموني هذا اللي كشفتوه معايا، راه زوين البنات. صافي اختي هنايا دزت سيقت الصاله، حكيتها مزيان، تبردت عليها غديدي، ايوا راه زعفت البنات الحيوط، ما كاين لاش غنبقى كل حاجة نوريها لكم لان غيجيني الفيديو طويل. مسحت هذوك قل هو الله الاحد وقل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، تما راني اختي مسحتهم دوزت عليهم. صافي داكشي خفيف ظريف. صافي ودزت اختي. المهم هو عندي شي نقول لكم السقف وداكشي راه عندي نقايين. المهم هو عندي هو الارض وجنب الحيوط وداكشي مع الدراري وداكشي كيشدوا بيديهم، هذا هو المهم. ضربت اختي لهاد الباب حتى هوايا كان حالته كاع مضبب، هاد الكحل يا ربي تسمح ليا الله يخليها البنات، خايب اختي، خايب خايب خايب، ما زوينش، واي حاجة درتها مفضوح. الابيض حتى هوايا نفس المشكل، ولكن الابيض شريف زوين، كيعطيك البنات الضو، كيعطيك اتساع، يعطيك واحد النظرة زوينة، ماشي اختي بحال الكحل. الكحل كيتنقى كيولي حالته، ملي اختي كيتنقى هكا كيضرب كيولي حالته. ان شاء الله غادي نرد الابيض ان شاء الله عما قريب. ايوا ان شاء الله البنات هادشي اللي كنقول. صافي اختي هنايا كيف ما كتشوفوا ضربت واحد الحكانيت للدار، حكيت الباب، حكيت داك ال couloir داك عندي تما الدخلة ديال الباب هاك ما كتشوفوا. دزت هاد الحويطات حتى هما كلهم دوزت عليهم، مسحت جناب لانكازا، هاد الحيوط حتى همايا. صافي اختي تبرعت عليها، حكيتها حكات النفس وتبرد القلب البنات، والله العظيم لا بردت فيها قلبي وغديدي شحال. وانا شوفوا الدار انايا كنعرفها مسخه، راه قلتها لكم شحال مرة في فيديو، كنعرفها اختي بالرجلين، ملي كي حاشاكم رجليكم كيولوا مسخين عرفوا الدار راها مسخه، حالتها بغات تحك وبغات تسيق وتقاشر البنات. صافي ما كيجيني الانذار كيقول لي الدار عندك ولات خانزه حاجة وشاكو، كيقول لي الدار عندك ولات حالتها راه خاصها اختي تسيق. هاد ال faïence هذا كيولي بنت حالته ملي كيتوسخ، واخا ما كيبانش فيه الوسخ صراحة، مع الرجلين والتقاشر هما اللي كيعطوني الامارة. ايوا صافي اختي هنايا راه جفيت الدار ساليتها، هنا كنت مدخله السرديل تينشف ليا مزيان من الماء في الثلاجة، جبدتو اختي. درت اختي هنايا القزبر، معدنوس، تومة، ودرت البنات القزبر حبوب، ودرت شوية الكمونه وشوية البزار ومليحه صافي وشوية الزيت. هذه هي الشرموله ديالتي انا ديال الشرك، ما كندير فيها البنات فلفله، ما كندير فيه بصله، ما كندير فيه خرقوم ولا هذا، ما كندير حتى شي حاجة. هذه هي الطريقة اللي كنديرو حنايا ديال الشرك دائما. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا مول الدار هو اللي كيقلي اختي، كي صراحة كيصرع القليان، عندك الشراك، الحوت، سميتو الشوايه تبارك الله كيعرف لا غزال، ما كيحرقها، ما كيكرمها ما والو، كيدير تبارك الله واحد الشوايه ديال السردين غزاله البنات تبارك الله. المهم هادشي ديال الحوت وهذا فالقليان هو اللي اختي كيقلي، انا ما كنقليش، قليل وقليل الا ما كانش ولا كان غايب وهذا، الا كان عندي القليان كنقلي انا. صافي اختي هنا اعزكم الله كيف ما كتشوفوا دخلت اختي لهاد الطواليت، دخلت البنات هاد الحمام، تشوفوا فرطو واحد الفرطه ديال المعقول، برت عليه حتى هو قلبي. مع كان دوش يوميا، كانوا كيمشوا للبحر وهذا. ايوا اختي يلاه درت ليها، واخا كنا كنسيقو كلشي، ولكن راني مسايقه كتسيقتو، درت ليه واحد الحكة عاوتاني. دابا ملي سيقت الدار ضروري تاني نزلتو كامل البنات، حكيتو بردت عليه قلبي. والله العظيم البنات. ايوا هنايا اختي راه هذيك اللي من فاش كتعيان راه كنقول صافي انا غنوض، انا غنشقى، انا غندير، انا غنفعل. اختي داكشي اللي كيجيني صافي ما بقات كندير حتى شي حاجة. وهذه البنات انا لاحظتها هاد النهار هذا راه نض direct للشقه، طويت الصابون، كان عندي واحد الصابون طويته مع الصباح رديته اختي الماريو. مهم درت بزاف د الحوايج، ولكن البنات شنو اللي كيخرج عليا هو التليفون. مع الصباح ملي كنفيق كنشد اختي التليفون صافي كنمشي من فيديو لفيديو، المهم بزاف د الحوايج، هاني في اليوتيوب، هاني في تيك توك، هاني ندخل الانستغرام، صافي حتى تيمشي عليا النهار صراحة. وصافي وكنترخى، كنشرب هذاك الدواء ديالي ديال السكر، صافي كنستقمر خايه، صافي كنمشي. شوفوا البنات والله العظيم هذا النهار ما هزيتوش تبارك الله، قضيت شحال من حاجة مع الصباح اللي دزت البنات، شاركت معكم الروتين. صراحة التليفون كيضيع الوقت، والفياق بكري حتى هو زين البنات، والله العظيم قد ما فقتي بكري كتقضي شغلك، كديري شحال من حاجة، تقدري تخرجي تمشاي. الصراحة انا خصني وليت انا نتمشى البنات، كنت كنتمشى وما بقيتش. تخرجي تمشاي بحال دابا انا حدايا الكارتين هنايا، انا ما كنستغلاش. علاش؟ ضروري خاصني نولي نخرج مع الصباح نتمشى. ولكن انا البنات عرفتي ضاربني العكز، ما عرفت كيجيني العكز على راسي، كنقول صافي غدا غنوض مع الصباح غادي نمشي للكارتين نتمشى. وكنت مواظبه شي ايامات كنت كنمشي يوميا، ولا ضربني العكز البنات اختي وما بقيتش اختي كنقدر نخرج مع الصباح والله العظيم. ايوا صافي اختي هنايا حكيت هاد الوريدات مسحتهم كل حاجة اختي رديتها لبلاصتها. ايوا دابا اش غنقول لكم، ملي كتسيقي كتديري كتوسي دارك كترتاحي نفسيا البنات كترتاحي. وهنا غنقول للبنات فيقوا بكري البنات، الفياق راه بكري، راه من الذهب المشري والله العظيم. ماشي نقول لكم بكري نوضوا مع 7 مع 8 مع، شوفي واخا غاديك 9:30 10 راكي تنوضي تقضي شغالك وكل شيء، وترجعي تاني تنعسي من ورا الغدا، راكي هانتي شبعتي نعاس. ماشي بحال اللي كتنوض حتى 12 الوحدة 2. انا دابا حاليا ولادي مخربقين ليا ال programme ديالي. انا ما كنتش هكا في الصغر، ملي كانوا هما ولادي صغار كان عندي الفطور في وقت، 8 كان الفطور، مول الدار كان كيخرج يخدم، وحتى في دارنا حتى بكري كان عندنا هذا النظام هذا. مع الوالد كان عسكري، كان عندنا هذا النظام، كان 8 كنفطروا، تفيق 7 رحنا فقنا جمعنا فراشنا هذيك الشيء، 8 8:30 صافي البنات. الغدا كان مع ديك 12:30 الوحدة، حقاش الوالد تا اليامات التالية ديالو ما بقاش في العسكر، ولا كان فخار من بعد البنات، ولا حارس ولا عساس، خاص 1:30 تكوني مغديه باش خاصو ينعس، 2 راه خاصو ينعس، 5:30 خاصو يكون في خدمته. كان واحد النظام كنا غاديين عليه زوين، وبقيت على داك النظام مع وليداتي شحال تا تعقدوا. ملي ولاو طلعوا ليا ولادي هذا، ملي طلعوا ليا ما بقاش كنديهم، انا حيدتهم من ال privé، ما بقاش عندي داك النظام، ما بقاوش كل واحد بيفطر بوحدو، ما بقاوش باغي يفطروا ليا مع 8. فطورنا ولا هو غدانا تبدل. بحال دابا في هذا الفيديو راه غدانا دابا غيولي عشانا ماشي غدا البنات والله. لحقاش ملي كيكبروا الولاد كتخربق كل شيء، ما بقاوش كيفطروا في الوقت، ما بقاش الغدا في الوقت، شحال من حاجة ما كتبقاش البنات في الوقت. ملي والخصوص دابا العطلة، بالخصوص دابا في العطلة كيتخسر لك ال programme ديال الماكلة. صافي اختي هنايا راني صافي جمعت الكوزينة، ما بغيتش نطول عليكم هذا الفيديو. مسحت البوطه، مسحت الحيوط، مسحت كلشي، مسحتوها نتوما. غسلت هاد البلاصة كاملة مسحتها، هنا مسحت الماعن، غسلت هادوك الاناناسات، مجامره البوطه، هنا هاد الغطاطي تا هما حيدتهم من ديولهم من الدقيقة البنات، وغسلتهم بالحق. هندو راه كلهم باقيين عامرين، حيدت الغطاطي مسحتهم، غسلتهم البنات صافي. ودابا غندوز نمسحهم وغنردهم بلاصتهم. وهنا كنبغي نشكركم كاملين البنات، الله يحفظكم ليا ويخليكم ليا. شكرا على التعليق ديالكم الزوينين المحفزه اللي اختي كتشجعني وكتخليني اختي نوض ونصور. اختي كي قال هذاك بلا هواية، والله العظيم لا بلا هواية. صحيت الحمد لله والشكر لله، مرة صحاح مرة مرض وحنا غاديين. والله العظيم كنبغي نشكركم على التعاليق ديالكم الزوينين وعلى المشاهدة ديالكم. الحمد لله راه حنا غاديين، راه حنا ما كناش اختي هكا، الحمد لله راه حنا غاديين. الله ييسر الجميع يا ربي. وشكرا للبنات الجداد اللي دخلوا عندي، الله يحفظكم والله ييسر لكم. والبنات القدام راه داركم هذه، الله يكبر بكم والله يحفظكم. وكان هنايا كنبغي ندير التحية لواحد البنيه اللي دائما متبعاني وكتقول لي يما راه دائما كتفرج فيك بنتي. كنشكر هنا نهيله اللي في كازا، الله يسهل عليك بنيتي والله يحفظك والله يعطيك النجاح يا ربي ويعطيك ما ناوية في خاطرك ان شاء الله. وهنا البنات دزت اختي لهاد المعالق، هاد القراعي، كلشي حاجة مسحت هادشي راه كله قلت لكم تغسل، ما شاركتوش معكم الفيديو غيجيكم طويل البنات. المهم كلشي غسلتو، البوطه كلشي، مسحت هادي ديال القهوة، هذيك المقلاة الهوائية، العصاره، كلشي البنات. ضربت لي اختي حكه ومسحته لانني قليت الحوت، قليت الشرك، راكم عارفين الزيت كيطير وداك الشيء، والعارفين السردين كيخلي الريحة البنات. المهم هنا راني دزت اختي لهاد المعالق كاملين والماس والفراشط فرشيطات، مسحتهم درديتهم المجر ديالهم. وشتو هادوك المعالق الصفرين هادو راه وحده هرسه ليا الغالي، طيحها هرسه، راهم بديعه البنات. هادوك الفوق اللي كيبان لكم هادو اللي حاطين هنايا حدا القراعي، الفوق ديالهم راه بديع. انا ما كيسحبليش بديع، كيسحب والله ما ديتها سحبليش بلاستيك. ايوا هي لا، داك النهار كان هزها طاحت تهرست فرقات على جوج. صافي اختي حتى هاد المحيقات حتى همايا ضربت ليهم واحد الفركه، غسلتهم رديت لهم المحيقات هنا. صافي سيقت الدار، سيقت يا ربي الكوزينة حتى هي. صافي اختي ساليت، قلينا داك الحوت والغدا راه ما تغديناش، لحقاش انا كان راجلي مشى للقهوة يتفرج في الكورة. صافي اختي انا الغالي ها نتوما سمعوا واش دار، راه فاق البنات، ما كانش بناعس، ها نتوما راه فاق، راه سير كما كيزغرت حي حي والناس ناعسين وهو كاعد. هاد الولد هذا قتلني والله، بغيتو غينعس ما بغا ينعس. المهم هنا اختي درت البطاطا اللي كنت سلقت، درت لها اختي ديك البصله، شلطت عليها واحد البصيله، درت اختي هاد ال maïs هاد الذرة، ودرت واحد ديال الطونه صغيرة البنات، درت الربيع. صافي غندير هنا شوية الكمون، شوية البزار والملحه وزويته البنات. صافي هادشي اللي درت، وشوية الخل. صافي هادشي اللي غندير اللي درت. لعتكم مايونيز حتى هو ديروه، انا ما عنديش البنات. هنايا تقادا ليا. صافي اختي حركت هادشي، هذا هو عشانا، ما بقاش البنات غدا حقاش ما فطروش بكري. صافي اختي وخرجوا، ولدي تا هو مشى la salle، ومن la salle غيمشي يتفرج. شوفوا هنا الدنجال راني ما شربتوش البنات، خليتوه هكاك لحقاش بغيت ديك المية لان غنديرو في الثلاجة باش يبقى عندي. باش ها نتوما انا ما درت لا مطيشه لا صوص لا والو، هذيك المريقه ديال الدنجال هي اللي غنبقى نغمس فيها. هنا البطاطا، الفلفله، الشريكات، اللهم اديمها نعمه وحفظها من زوال، ولا غدانا ولا عشانا. ايوا قال لك اللي خلى ما كيقولوا، اللي خلى غداة العشاء ربي عطاه. ما عرفتش اختي واش هي هذيك ولا ما عرفتش. ها نتوما تشوفوا البرارد تبارك الله، كلشي الماعن رديته، خليت البرارد تما يضربهم البرد. هذيك اللويزه تخرج انا وجارتي وشراتها ليا والله العظيم مسكينه، هي والنعناع، قالت لي والله تديهم، شرات لها هي اللويزه والنعناع، حتى انا شرات ليا اللويزه والنعناع، الله يخلف عليها. ايوا صافي هنايا الماعن كلشي رديته. هذا الصابون البنات ديك طلامط صبنتهم، هذا الصابون هودناه من السطاح كان منشور، والطلامط ما نشرتهمش، خليتهم البنات غنلوحهم على تما كاين عندي في الدار، حتى نهار الاخر نطلعهم البنات. ها نتوما تبارك الله كلشي ولا كيشقشق، يا ربي يا ربي كون تصيب هادشي يبقى هكا هكا يا اختي، عييت حق الله. والمهم ها كنضحكوا وصافي. وهنا الفيديو ديالي وصل للنهاية ديالو، غنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساونيش من التعليقات ديالكم ومن المشاهدة ديالكم وال partage البنات. فضلا وليس امرا. مع السلامة، الى الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله.